مرحبا بكم في قناة منارة الثقافة. في هذا الفيديو سوف نتحدث عن رثاء أمير الشعراء أحمد شوقي للدولة العثمانية بعد سقوطها. فقد رثى أحمد شوقي الدولة العثمانية والخلافة الإسلامية بأبيات من الشعر قال فيها: ضجت عليك مآذن ومنابر، وبكت عليك ممالك ونواح، الهند والهة ومصر حزينة تبكي عليك بمدمع سحاح، والشام تسأل والعراق وفارس، أمحاء من أرض الخلافة ماحة. في 13 نوفمبر سنة 1918 سقطت عاصمة الخلافة العثمانية بعد نهاية الحرب العالمية الأولى، لتكون أول وقوع للعاصمة بعد فتح السلطان محمد الفاتح لها سنة 1453. سقطت الدولة العثمانية فعليا بعد أن استمرت ما يقارب 600 عام، وانهارت معها الخلافة الإسلامية بعد أن استمرت ما يزيد عن 1000 سنة. ضجت عليك مآذن ومنابر، وبكت عليك ممالك ونواحا، الهند والهة ومصر حزينة تبكي عليك بمدمع سحاحا، والشام تسأل والعراق وفارس، أمحاء من الأرض الخلافة ماحا.